الشيخة ثريا؟ أنت شيخ طلال وهبي تعمل صبية فيك هيك؟ عارف اللي جايبك لهون يا جنار؟ قابلك إلي بلكي. بترجيك يا شيخ، انتقموا مني قد ما بدكم، بس ما تقربوا صوب ولادي، ولادي ما إلهم ذنب. إذا قبلت ياسمين الأم بالمذلة والبهدلة كرمال عيلتها، ما رح يقبل الشيخ طلال يشغلك خدمة. ناسي إنها بنت فلاحة عاهرة؟ ناسي إنها بنت حرام؟ هيدي منا إلا البداية. الحقيقة اللي ناطرتها كفيلة بلجم حصان بري. جنار. والآتي أعظم. يا خوفي من اللي ناطرك يا جنار. وأشرقت الشمس. هالبنت مسيطرة عليا لبنتك. راجعة من المدينة رافعة راسها وعليان شأنها. هيدا أمر، بس الكل ناطر يكسر لها جوانحها. كيف تقبل قاعد بنت مش معروف اصلا منفصلة مع خطيبتك عزة الطاولة؟ خدي بنتك على المطبخ معك. وعند انتهاك الكرامات رح تسقط كل الأقنعة. عم بهنوك لإلك. اسكت يا شيخ عبد الله. اسكتي وليه؟ شئت ام ابيت انا بنت الشيخ خليل وهبي. بأي حق بتطرد انسان من ضيعته؟ انت انسان مستبد. الهيبة، المركز والواجب بالمواجهة مع الحب. لوين رايحة وتركتوه لوحده؟ معه شريكة بده يستفرد فيها. بس أي قدر رح يلعب دور بقصة شيخ وصبية؟ بس كرمال هيك فكرتك رح تشتاقي لي. اتركي كل شيء من ايدي ومشي توصلك، يلا. ما بحياته الحب كان بالإيد. بيطلع فيي اوقات بصير قلبي يرجف، بحس دقاته عم بتزيد. جنار انسيه، ما بدي اياك تتعذب مثل ما انا عم بتعذب. بس على شو مراهن الشيخ طلال؟ اكيد رح يروح لعندها. مين هي هيدي؟ لا. وجرح القلب شو له دواء؟ اطلب اللي بدك يا جنار، الا انك تفلي من الضيعة. ليه؟ قلي ليه؟ جنار، تقدري تساعدينا؟ الخبرية إلها علاقة بشاهين. بدي اشوفه. بدك يقتلني خيك او جوزي؟ بيبقى العشق المحرم هو الأعنف على الإطلاق. كيف يعني كمان لإلك؟ خليتيه يبوسك؟ في قوة بالعالم لتبعدك عني، لو بدي نزل السما على الأرض لأني بحبك للموت. كل تنين وتلاتة والأحد حلقتين. أنت كيف تتورطي؟ كيف تتورطي مع بكبردين؟ لحقهم جيش جرار بيسحقوا مثل البرغش. وحياة صحة خيي إذا بتبلغ عنهم بسلم حالي معهم. وأشرقت الشمس. أنت دايما ضدي، ما في شيء من اللي بعمله بيعجبك. مين؟ فؤاد؟ ما بدي أعرف شيء عنه. أنت عشقان هالبنت؟ لما بصير الحب مجازفة. أنا طالب منك إيد جلنار. جلنار؟ طلال؟ صلي. هلا؟ وبتشتغل قوة الجاذبية. ما رح خليك تبعدي عني قبل ما أتأكد إنك ما رح تكوني لغيري. بحين الوقت لأخذ القرار. بتعرفي اللي جايبك لهون يا جلنار؟ أعملك إلي بلكي. وين جلنار؟ اجتاحت قلبه وكيانه وما تركت للعقل مطرح. الحقيقة نسوان عائلتكم يرموا سحر على رجال عائلتنا. وهو من وقت ما شافها ما عاد قادر يشوف غيرها. ما كنت عارفك هالقد ضعيف. بحبها بيي، مش رح خليك تتجوزها. شو عم تحكي جدي؟ كان الملف نايم، انت فتحتيه. مين اللي قتل الوكيل؟ بدك حرب؟ فلتكن حرب. وحطت بالمواجهة الأخيرة مصير حب ومستقبل حياة صعب كتير ينبنى على أطلال الماضي. مش أنت اللي بتمنعني. مستحيل أرضى على زواجك بجنار. وأشرقت الشمس بالحلقة الأخيرة الأحد بعد الأخبار على LBCI.